كنت عم جرب اقوله من كل محصلة انه ما بعرف ليه كسوري انا كل حياتي متاثر بالامور الاقليميه، بس مؤخرا فهمت ليه انا دائما بدي ينضرب باي شيء مشاريع بحياتي او جيلنا بده يتاذى من كل اللي عم بصير. فهمت انه في دولة عاهرة مصرة تدمرنا وتدمر الجيل الجديد ودمرت الجيل اللي قبلنا، يعني دولة كل التقييمات بتدل والتصنيفات بتدل على انه هي دولة عاهرة. وبقلكم ما تعتادوا المشهد، في ناس ماتت بلبنان، في ناس ماتت بفلسطين، أذوا عالم كتير وأذونا على الصعيد المهني وعلى الصعيد الشخصي وعلى جميع الأصعدة. خلينا نحس بأكتر أكتر بالناس، أكتر بالأذى، أكتر شي يعني حرب، مش reel على انستغرام هذا اللي عم بصير، مش شي عم نقلب ونتفرج وخلص ونتسلى، بعد شي أكبر من هيك بكتير. بحبكم كتير وبعتذر على الغياب ويقبرني ربكم.